سلام يا أحبة. سؤالنا اليوم: لماذا يذكر الكتاب المقدس خطايا الآباء والأنبياء والرسل؟ في الحقيقة كنت أستغرب عندما كنت أقرأ عن الخطايا التي ارتكبوها بعض المؤمنين والأنبياء في الكتاب المقدس. كنت أفكر بأن هؤلاء لا يمكن أن يخطئوا، وإذا أخطأوا بيكون خطأهم بسيط. لكن نقرأ عن سيدنا إبراهيم بأنه عندما شعر بخطر الموت طلب من زوجته أن تنكر بأنه هو زوجها. وداود النبي والملك يزني مع امرأة اشتهاها ويتآمر على زوجها حتى يقتل ويستر بذلك خطيته. ورسول بطرس نكر السيد المسيح 3 مرات لأنه خاف. وأخطاء أخرى مذكورة في الكتاب المقدس. هل هذا معقول؟ ولماذا يكتب الكتاب المقدس عنها؟ أولاً أحبائي، عندما نقرأ سنكتشف بأنه ليس الله من طلب منهم أن يقوموا بهذه الأخطاء. ويذكر الكتاب المقدس في قصة داود مثلا بأن الأمر كان قبيحا في عين الله. ثانيا يظهر الكتاب المقدس بأن الكل خطاة، وليس أحد معصوم من الخطيئة ولا حتى الأنبياء، وبالتالي الكل بحاجة إلى خلاص من الله الذي هو وحده بلا خطيئة. ثالثاً خطاياهم كتبت لتحذيرنا وتعليمنا وليس لفضحهم، فهناك عواقب فظيعة للخطيئة، وهكذا نستطيع أن نتعلم من أخطائهم. لكن إذا غطيناها سنسقط نحن أيضاً في نفس الحفرة. رابعاً هنا تظهر لنا رحمة الله الذي يقبل التوبة الحقيقية مهما كانت حجم الخطيئة ومهما كانت مكانة الذي ارتكبها. خامساً هذا الأمر يعطي رجاء للناس العاديين مثلي عندما أسقط في الخطيئة، لأنه إن كنت أظن بأن هناك من الناس من لا يخطئ فسيصبح عندي خيبة أمل إذا سقطت أنا، وعدم الثقة في قبول الله لي إذا سقطت. سادساً هذا الأمر يثبت بأن الكتاب المقدس كتاب حقيقي غير محرف، لأنه إذا كان كتاب محرف فلكنا نكرنا خطايا الآباء والأنبياء، أو لكنا جملناها وبررناها. في العالم نرى بأن الناس تخجل بذكر أخطاء أهاليهم وأحبائهم، وبالتالي بيخبوها. وهناك من يقتل ابنته أو أخته أو ابنه خوفا من العار. وهناك أديان لا تعترف بخطايا الأنبياء خوفا من الخزي. وهناك من يبرر أخطاء الأنبياء حتى يطلعوهم بصورة حلوة، وهكذا يستمر في تبعية هذا النبي الكاذب. والأبشع من هذا كله عندما نقول بأن الله طلب من النبي الفلاني أن يقوم بهذه الخطايا، ونقول بأن النبي كان ينفذ وصايا الله لا أكثر. للأسف نحن كتير بنخاف من كلام الناس، فنخفي أخطائنا وأخطاء أحبائنا، ونعظم خطايا الآخرين، ونحب النميمة عليهم حتى نجمل أنفسنا. سؤالي إليك: كيف تتعامل أنت مع شخص بتحبه كتير
وأخطأ خطأ كبير. السؤال القادم هو: كيف يكون نشيد الأنشاد كتاب مقدس؟ والرب معكم، إلى اللقاء.